الباكج اهم 5000 جمله هتحتاجهم في الانجليزي. هتلاقي فيها اكتر من 5000 جمله و40 محادثه جاهزين للاستخدام فورا، مغطين لك اكتر من 300 موضوع في اللغه. ومش اي مواضيع، دي المواضيع المهمه جدا اللي تقريبا مفيش اي محادثه بتخلو منهم. لو انت في المواصلات، لو بتاكل، لو بتحجز في فندق، لو بتبيع وبتشتري، لو مسافر. كمان في قسم مخصوص للبيزنس انجلش حوالي 140 صفحة، هتلاقي جمل ومحادثات بتتكلم عن الايميل، عن الميتنج والبرزنتيشن والتفاوض والكلام مع المدير والانترفيو والمبيعات. وعشان تنطق الجمل صح هتلاقي الكتاب متسجل باكسنت امريكي 100%، اللي مسجلهم واحد من امريكا. ده بالنسبة لأهم المواضيع في الكتاب. طب لو عايز تدخل الانجليزي من A to Z زي ما بيقولوا، هتلاقي ماتيريال 10 جيجا ومعاها كتيب الخطة واللي بيقول لك هتذاكر كل يوم وهتذاكره ازاي والمدة قد ايه، وده عشان تريح دماغك تماما من اي شيء غير انك تدخل تطبق على طول. خليني بقى انقلك للقسم الثاني من الباكج وركز معايا هنا كويس. في مثل جميل بيقول لك تعلم من الخبراء فانك لن تعيش الوقت الكافي لتتعلم كل شيء بنفسك. يعني ببساطة اللي انت تقدر تعمله في سنة لوحدك ممكن الخبير يعلمه لك في شهر واحد فقط. اللغة ينطبق عليها نفس الكلام، هي رحلة فيها خفايا وتريكس كتير مش هتعرفها لوحدك غير بمساعدة الناس المتخصصة في تعلم اللغات. وهنا أنا قصدي تحديدا على البوليجلوتس. البوليجلوتس دول أشهر ناس بتتكلم لغات في العالم، ناس وصلت ل6 و7 لغات وأحيانا أكتر من 12 لغة. نشروا كتب ومحاضرات كتير عن كيفية تعلم اللغات. أنا بقى قرأت كل الكتب دي واختصرتهم لك في ال5 كتيبات دول. يعني أنت بعد ما تقرأهم هيكون معاك حرفيا خلاصة خبرة أشهر متعددي اللغات في العالم، عشان تعرف إيه أهم الطرق اللي اعتمدوا عليها والاساليب اللي اتبعوها عشان يوصلوا للكم الرهيب ده من اللغات. ثانيا كتيب ذاكره ضد النسيان. لو بتذاكر وبتنسى دايما، بعد ما تطبق اللي في الكتيب ده مشكلتك هتنتهي تماما. انترفيو بلا اخطاء. ازاي تاخد الوظيفه اللي انت عايزها من اول انترفيو؟ الاجابه هتلاقيها هنا. عمل بلا اعذار، بتاجل اللي عليك ومش عارف تنهي اي حاجه بداتها، اعتبر ده من الماضي بعد ما تطبق اللي في الكتيب ده. استثمر في نفسك واطلب الباكج دلوقتي وهتوصل لك لغايه البيت.